بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه والأئمة المحدثين. أما بعد، باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد: القسطاس والعدل الرومية. ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجانب. فضيلة الشيخ المفتي عباس بسم الله حفظه الله وأكرمكم في الدارين. حدثكم شيخكم وأستاذكم فضيلة الشيخ شيخ الحديث عن علامة القيوم الأعقبي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ خاتم المحدثين الإمام أنور شاه الكشمي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ شاه الهند محمود حسن الدواني رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ المحدث عبد الغني المجدد الذهبي رحمه الله تعالى عن والده وشيخه فضيلة الشيخ أبي سعيد الذهبي رحمه الله تعالى وعن فضيلة الشيخ المحدث محمد إسحاق الذهبي رحمه الله تعالى وكلاهما عن المحدث الشيخ عبد العزيز الذهبي رحمه الله تعالى. وحدث شيخ الهند محمود حسن الدواني رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ المقري عبد الرحمن الباهلي رحمه الله تعالى وعن فضيلة الشيخ أحمد علي السهراني رحمه الله تعالى وعن فضيلة الشيخ محمد بكر النانوتي رحمه الله تعالى كلكم عن فضيلة الشيخ الشيخ محمد إسحاق الذهبي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ الشيخ عبد العزيز رحمه الله تعالى وكذلك عن فضيلة الشيخ محمود حسن الدواني رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ مظهر النانوتي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ مملوك علي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ رشيد الدين قال الثانوي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ الشيخ عبد العزيز الثانوي رحمه الله تعالى وكذلك عن فضيلة الشيخ قاسم العلوم والخيرات العلامة قاسم النانوتي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ فضل الرحمن الغندي والأبدي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ الشيخ عبد العزيز الثانوي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ العالم بالله ولي الله أحمد بن عبد الغني النبي النقشبندي حدث سرهما قال أخبرنا الشيخ أبو الطاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني رحمه الله تعالى قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم الكردي رحمه الله تعالى قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس أبو المواهب الشنابي رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الظاهري رحمه الله تعالى عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري رحمه الله تعالى قال قرأت على الشيخ القاسم المجد أبي فضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني رحمه الله تعالى عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوري رحمه الله تعالى عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجار رحمه الله تعالى عن الشيخ السعود الحسين بن مبارك السليم رحمه الله تعالى عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السدسي الهربي رحمه الله تعالى عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مغفر الداوودي رحمه الله تعالى عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي رحمه الله تعالى عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الرضي رحمه الله تعالى عن الإمام الجليل الحافظ حجة أمير المؤمنين في الحديث أبي
أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الوفي البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومهم وضيوفهم آمين. قال حدثنا أحمد بن أشكال قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان من الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان